بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم على قناه صحبه الكروشيه. معاكم سلوى الفحام. بيشرفني جدا متابعتكم ليا على القناه، واتمنى من ربنا دايما التوفيق في كل شيء بقدمه لكم باذن الله. واكيد طبعا يسعدني اشتراكك في القناه، وده بانك تقدري تدوسي على كلمه سبسكرايب او اشتراك اللي موجوده باللون الاحمر تحت الفيديو. كمان هيظهر عندك علامه للجرس، اضغطي على العلامه ديت عشان دايما يوصلك اشعار بكل فيديو جديد انا بعمله على القناه. النهارده ان شاء الله فيديو بسيط جدا هننفذ فيه كرة البونبون دي. الحقيقة احنا استخدمنا كرة البونبون في كذا فيديو لايس كاب، وزينا من خلالها يعني الايس كاب. وانا اتفقت معاكم ان احنا نعمل لها فيديو منفصل عشان يبقى سهل عليك ان انت ترجعي له في اي وقت انت عايزه تعملي كرة البونبون. هي سهلة جدا وبسيطة جدا، هنفذها معاكم بطريقة بسيطة وان شاء الله تعجبكم. هنشوف هننفذها ازاي مع بعض. كل اللي هبقى محتاجة كده كرتونة. يعني العرض ده حوالي 8 يعني 7 سنتي او 7 ونص. تمام. لو عايزة كرة البونبون اكبر من كده فطبعا هتستخدمي كرتونة اكبر شوية. تمام. طيب كل اللي هعمله ان انا هستخدم الخيط اللي انا عايزة اشتغل بيه. انا هنا عملت لونين مع بعض، ده اللي انا هعمله دلوقتي. طبعا اللون سادة مفيش مشكلة، لونين اكتر من لونين ده شيء براحتك خالص. هنعمل ايه دلوقتي؟ انا همسك كده الطرف ده كده. تمام. وهحاول الف بقى الخيط حوالين الكرتونه ديت، بس بدون ما اشده، يعني بلاش اشده عشان طبعا هلف لفات كتيره، فلو شديت مش هيبقى مظبوط. هحاول الف كده. هلف عدد مرات، يعني عدد مرات الخيط اللي بلفه هو ده اللي بيديني السماكه بتاعه كره البونبون. تمام. فانا هلف حوالي 70 مره، يعني 70 لفه، وزي ما احنا شايفين الخيط مزدوج. تمام. فهلف 70 لفه كده حوالين الكرتونه ونرجع نكمل ان شاء الله. تمام كده، دول حوالي 70 لفه. وزي ما قلت لك، عايزه تقطعي عن كده او عايزه السماكه بتاعت الكوره تبقى اكتر من كده هتزودي عدد اللفات. تمام. وبعدين هقص الخيط كده. هستخدم هنا لون واحد مثلا زي كده الكحلي، وهقص حوالي 50 سنتي مثلا. 4 مرات كده، 2، 3، وادي رابع مرة كده. تمام. تمام. طيب هناخد اول خيط كده. خلي بالك معايا هنعمل ايه. هاجي هنا بإبرة كروشيه. تمام. واحاول ادخلها من تحت كل اللفات، اتاكد ان هي من تحت كل اللفات بالشكل ده، واسحب الخيط ده كده. بسم الله. تمام. حاول بقى اوسطنه كده يبقى في المنتصف بالظبط. تمام. شايفه ازاي؟ طيب هحاول بقى الضمه. خلي بالك انا هلفه هنا كده، هلفه مره، وكمان التانية، وكمان 3 مرات لفيته. تمام. وابتدي اشده كده، واتاكد ان هو في المنتصف بالظبط. بسم الله. على قد ما اقدر، بس بحيث ايه ما يتقطعش مني. بعدين هبدا اربطه مرتين مثلا. شايفه ازاي؟ بالشكل ده كده. تمام. وبعدين هلف الشغل بتاعي ده كده، واجيب كمان فتله من ال4، واعمل نفس الحكايه برضه. ادخل الابره بتاعتي تحت كل اللفات كده، واحاول اسحب الخيط ده واوسطنه برضه. شايفه ازاي؟ وهنا هلفه كده 3 مرات. 1، 2، 3. واشده بحيث برضه ايه ما يتقطعش مني. خلي بالك تحاولي تضمي كده الخيوط مع بعض وتشدي. وبعدين هنربطه مرتين. 1،
2. تمام كده. يبقى الشكل بقى عندي هنا كده، والناحيه التانيه نفس الحكايه. تمام. اللي هعمله دلوقتي هعمل نفس برضو اللي انا عملته ده. هنجيب الخيط رقم 3 في الجوانب، يعني هحاول برضو هنا اسحب الخيط ده. خلي بالك معايا، هسحب الخيط كده. هنا بقى هيبقى في الجوانب برضو هوسطنها. شايفه ازاي؟ واخليها في الجانب بالظبط كده. بس هنا مش لازم بقى يعني اربط جامد، انا بس عايزه الخيوط تبقى مع بعضها، يعني مجرد كده ربطه خفيفه. برضو ممكن لفتين عشان ما احتاجش ان انا اربطها تاني. اهو كده. بس مش لازم جامد، يعني انا بس عايزه ان انا احتفظ بيهم كلهم مع بعض بالشكل ده. تمام. تمام. احنا عملنا كده في الجانب ده هنا، ونفس الحكايه هعملها في الجانب التاني هنا. في الجانب التاني هنا. تمام. تمام كده. الشكل بقى كده. هنا في النص ربطنا جامد، وفي النص كمان الناحيه التانيه، وفي الجوانب هنا يا دوب بس يعني عشان الخيوط تبقى متماسكه مع بعضها من الناحيتين. تمام. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنحاول نطلع الخيط ده بقى كده. تمام. شايفه ازاي؟ هحاول بقى اجيب الطرف ده كده، والطرف يعني طرفين قصاد بعض من الناحيه دي، وكمان طرفين قصاد بعض من الناحيه دي. شايفه ازاي؟ بالشكل ده كده. واحاول اعقدهم مع بعض بنفس الطريقه. هنا هلفها 3 مرات برضو. 1 2 3. هربطها جامد بحيث برضو ما تقطعش مني، خلي بالك. وبعدين هعقدها برضو مرتين. 1 2. ممكن عشان ما اتلخبطش، خلاص انا كده دي ظبطتها. هقصها بطول الخيط عشان تبقى مع الخيط يعني. خلاص مفيش مشكلة. تمام. طيب هجيب بقى الطرف التاني دول، الاتنين دول مع بعض. برضو هربطهم بنفس الطريقة، بس دول طبعا هحتفظ بيهم عشان اثبت من خلالهم كرة البونبون. هلف كده. 1 لفيت مرة، وكمان مرة 2 3. واشد كده الطرفين مع بعض. خلي بالي برضو. وبعدين هعقدهم مرتين. شايفة ازاي؟ تفاصيل كتيرة شوية، لكن الحقيقة ان شاء الله هطلعها لك مظبوطة وجميلة بإذن الله. زي ما قلت لك بقى، الخيط ده احنا نحتفظ بيه عشان ايه؟ نثبت من خلاله كرة البونبون بتاعتنا. اللي هعمله ايه دلوقتي بقى؟ هقص بقى الخيط اللي انا كنت مظبطه بيه الخيوط دي، او قبل ما اقصه كمان ممكن ادخل كده بالمقص وايه، اقص ايه الخيوط دي كلها كده مع بعض كده. بسم الله. شايفه ازاي؟ اهي اتقصت كلها. تمام. وقبل ما اقص الناحيه التانية هتلاقي هنا في المنتصف هي منخفضه شويه، وهنا عاليه شويه الخيوط. فحاول اظبطها قبل ما اقص الناحيه التانية. هظبطها ازاي؟ خلي بالك معايا. هاجي كده بالمقص، واحاول من فوق اظبط الخيوط اللي هي العاليه دي شويه بالشكل ده كده. شايفه ازاي؟ تمام. ولما هلفها الناحيه التانية، لما هلفها الناحيه التانية برضو هلاقي هنا اعلى من هنا شويه. شايفه ازاي؟ فهقصها برضو او اظبطها. شايفه ازاي؟ هنعمل كده في في المكان التاني، بس خلي بالك دايما من الخيط ده عشان ما يتقصش معاكي. دايما تبقي ماسكاه كده في ايدك. ودول هنظبطهم مع دول خلاص زي ما اتفقنا بالشكل ده. طيب هنا هعمل نفس الحكايه بكل سهوله كده. بسم الله. هقص كده. هنا لسه في 2 ما تقصوش اهو، او واحده. بنفس الطريقه برضو هنلاقي هنا منخفضه شويه وهنا عاليه شويه. شايفه ازاي؟ يا رب تكون باينه. هنحاول نظبطها برضو. كل ده خلي بالك من الخيط ده عشان ما يتقصش معاكي.
واجيب الناحية التانية كده. كده ممكن بقى ايه اظبطهم مع بعض كده، شايفة ازاي؟ ونحاول طبعا على قد ما نقدر هنظبطها تاني، هنشوف هظبطها ازاي. هتمسكيها كده، يعني تحاول تبططيها هنا كده، وتحاولي بقى ايه، بس زي ما اقول لك الخيط ده يكون دايما في ايدك هنا، تحاولي بقى تظبطي، شايفه ازاي؟ هتاخد بقى وقت شويه في انك تظبطيها كده، عشان ايه تبقى الدوران كله مظبوط كده. ماشي، وبعدين تجيبيها مثلا كده برضو تبططيها كده، واي خيوط مرتفعه تحاولي تقصيها زي كده. تفضلي بقى تعملي فيها كده، يعني تبططيها من جميع الجهات، وتحاولي تساوي الخيوط بالشكل ده كده، لغايه ما تحسي ان هي كلها سوا واحد، الخيوط كلها بقت سوا واحد. شايفه ازاي؟ اعتقد كده بقت نوعا ما متناسقه. يعني لو لقيتي هنا، شايفه هنا في شويه خيوط مرتفعه، تحاولي بقى تظبطيهم كده. طبعا عايزاها اصغر من كده، زي ما قلت لك هتستخدمي كرتونه ارفع شويه او اكنز شويه من اللي احنا استخدمناها، بالشكل ده كده. شايفه ازاي بقى شكلها جميل؟ اتمنى يا رب انها تكون بسيطه وسهله بالنسبه لكم. الطريقه دي الحقيقه يعني زي ما قلت لك تفاصيلها كتير، لكن بتطلعها مظبوطه الحقيقه ومش متعبه. يعني انت لو طلعتي الخيوط مره واحده ما بتبقيش عارفه فين بدايتها ونهايتها، والدنيا بتتلخبط معاكي، لكن كده ان شاء الله تبقى سهله وجميله بالنسبه لك. اتمنى ان شاء الله يكون فيديو النهارده بسيط وعجبكم. شكرا، ونتقابل ان شاء الله دايما على خير في فيديوهات جايه كتير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.